كان عندكم زهر في قطر، رحتوا نصف النهائي، لانه المنتخب الجزائري هو الذي لم يكن حاضرا في مونديال قطر. بهدلتوا بينا على جيران النم. واحد مرشحنا ندو la Coupe du monde، واحد مرشحنا ندحسوا الارجنتين. راكو تبيعونا في الاوهام ولا ما؟ يا ودي غير حنا تحمسنا زياده، زعما حنا زدنا على ريساننا شويه، ياك زدنا في ال degré، هذه هي. كارثة كبيرة. هذا هو السيناريو اللي كنت خايفه. هاي روح، السبب الاول زيدان. زيد. سبب ثاني الرطوبه. زيد. سبب ثالث لقجع. هاي يا رجلي، هادوم الاسباب يا اخوان، خير وحده فيهم ونبداو فيها. كيتفرقع قادوس في وهران القجع. رباونا كرة قدم، رباونا باش معناتها رباونا، حطونا عند حدنا، عاودوا ردونا لل zéro وعاودوا كاكاونا. يا ودي خرج لي وليد زيدان، خرج لي وليد زيدان، جايب لي وليد زيدان، خاطر اسم بابا داير ولينا cardiaque تقاعد بيا، خرج لي وليد زيدان. فاني في ال foot بركم هذا بهذا. روحوا جيبوا لنا gardien واحد من الصحراء اللي راه مشتاق الدراهم، اللي راه مخلوع يوكل عائله. جيبوا لنا المزمانين، الرب الكريم، جيبوا لنا واحد مزمان، واحد مزمان يولي كي السبع في السطاد. جيبوا لنا غير الشبعاني، صحاب هذو، صحاب تريكوات، صحاب الشبعه الجديد، هذوك الشبعاني ما يلعب لاكس الشبع. اجي هذاك ميسي قديتولو، ما قديتولوش، يلعب لكم وحده. هذا غاضي وبكيت انا من البارح، راني نبكي، انا من البارح راني نبكي على بلادي، نبغيش بلاد واحده اخرى. بهدلتونا، بكيتونا، نعل جدكم كاع. راني الحاج جيت نهضر فيكم، حشمتونا وبهدلتونا. على ما تطلعوناش علامنا كي الناس، علاش؟ وتلعبوا هكذا وما تحشموش وكاع كيما كنتوا les 11 joueurs. قولوا لنا شتا هي واش بيكم؟ واش بيكم؟ رانا نقول لكم بلا كره، بلا كره، كعرب باللي ناكلكم كاع ناكلكم. واش بيكم؟ واش بيكم تتمسخروا بالشعب هاد؟ كان joueur كيما ميسي مستحيل تخرج له انت بطاقه حمراء ولا صفراء لانه ميسي ولا كيف. قلت لك انا الحكام راح يتعاملوا عيسى ماندي. في لقطه عيسى ماندي. الفار حتى الفار لم يعد اليه. واحد النقطه لازم ما نتجاهلوهاش واللي هي التحكيم. اليوم التحكيم لعب دور كبير في انا والدي امك خويا وانا امك. 48 مليون جزائري نايض يتفرج على équipe راكدة. نربحو ميسي ان شاء الله. ميسي ربحنا وحده. درتو لنا السكر، بيتوني حي، نط مريض، نط مانيش خدام، هبلتوني، حرام عليكم، حرام عليكم. واش 3 الصباح joueur ما يصلح، ال gardien موكول، شنو joueur ما بدي joueur، l'entraîneur حافره، خص بينا نوصل واحد، يا واحد، يا واحد، يا واحد الكرفه، يا اللي هبلونا الصبي، واحد في عمره 40 سنه يدير كيف هكا، 40 عام ماهوش ما كانش اللي قادر يحكموا النميه، يلعب شوك في الماركه، ال gardien بابا 110 الصبي تخرج gardien، كلشي joueur ما تخرجش تكون الصبي، نيك الراس تاعكم، درتولي السكر الصبي، درتولي الموفيسو، هبلتو الشعب الصبي، بو عليك خوش يا واحد، يا اللي خم، يا اللي خمات كيما. يا بيتكوفيتش برك انا ما تمسخر تاع 3 تاع الصباح، داير les tactiques تاع الحاج الاخضر، يطلعوا كامل يهبطوا كامل. برك انا ما تمسخر تاعك، بدل l'équipe، بدل l'équipe، رانا بلا رقاد. بي غير تمنيك يا اخو، اقسم بالله غير تمنيك هذا يا اخو. من يلعبوا بينا بلاي ستيشن يا نمي، بلاي سبنشن هذايا. ليك زيدان، زي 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 زيزان هذا ماشي زيدان. زيزان يا دين ربي. زيزان ماشي زيدان، زيزان. فرنسا دات زيدان وخلت لنا زيزان. هاوليك زيزان ضرب زكوب tir من ال centre، ومن بعد جا lâcher فيها tir تيراه بقاعو. هذا tir هذا يتلاشيه زيدان، انا tir تلاشيه يا دنيا يا قسم يا رب يا دين رب. حبيبي اشير لي وكي، شير لي وكي، تسمع لينا الكلام ديال الدوار كاملين سيدي. ما نقدرش نسمح لهم les joueurs هذا، impossible نسمح لهم. استهزاء بالقميص الوطني. شفتوا كاع الماتش، شفتوا ما يقدروش يجريوا، ما يقدروش يجريوا les joueurs. هذه مباراة مصطفى، هذه مباراة في كرة القدم. كونغو الديمقراطية، البرتغال ثاني c'est une grande équipe. لا تقارن البرتغال. ما نقارنش البرتغال مع الكونغو. واش نقارن؟ واش حبيت نقول لك يا حكيم؟ قول لي واش حبيت نقول لك. درك نقول لك باللي هو l'équipe nationale on a dominé. على بالك وكان ماشي l'arbitre كنا قادرين نربحوا 4-3. رايك بانها كانت كارثه؟ لا لا، كارثه. جايبك لتحليل. الجميع. وانايا راني اليوم امام الله، امام التاريخ ويشهد الزملاء، نقول حاجة ونحبسها. شوف، انايا ان شاء الله ما نشاركش في سياسة التضليل والكذب على الانصار، parce que كاين بعض المحللين والصحفيين سامحهم الله، سامحهم الله، ضخموا هذا الفريق الوطني، ضخموه، عطوا له قيمة اللي ما عندوش القيمه. وكاين فيه مبالغه في التحليل، لانه في النهاية ما هي الا كره قدم. في نتكلم كره القدم. ونحلل. نتكلم كره القدم، ما رانيش نتكلم حاجة اخرى. دقيقه. للأسف خسارة الجزائر أمام الأرجنتين، لو خسر المغرب أمام البرازيل كنا سنتقبل الهزيمة أمام الأرجنتين، لكن أن يتعادل المغرب ونحن ننهزم هذه كارثة للكرة الجزائرية. لماذا دائما المغرب الوحيد الذي يشرف العرب؟ المنتخب الوطني حاليا بالاداء تاع البارح اللي شفناه، بغض النظر انه المنتخب الارجنتيني منتخب عالمي ومرشح اول، بالاداء تاع البارح اذا كملنا هكذايا، انا مشاركة زيدان فيما تبقى من مباريات يا خويا انا كرشي راح تشدني. شحال جبتي في النتيجة؟ قول بالزيادة. 3 وفاصلة. واش قال لك باك؟ مالك. قول بالزيادة. مالك. سهروا فينا 2 تاع الصباح هكا تبهدينا، تشوفوا فينا المغاربة، سهروا فينا 2 تاع الصباح. انتم علاش جاكم نقعد 4؟ انا ليو ميسي ماركينا زوج.